رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. ربكم الذي يزجي لكم الفلك في البحر لتبتغوا من فضله. ربكم الذي يزجي لكم الفلك في البحر لتبتغوا من فضله. फिर से पढ़ें और जहाँ पर कलकला करें करना है सिर्फ वहीं पे करें, इसके अलावा नहीं करें. फिर से रब्बुकुमुल्लज़ी يزجي لكم الفلك في البحر لتبتغوا من فضله. من فضله إنه كان بكم رحيما. وإذا مسكم الضر في البحر ضل من تدعون إلا إياه. وإذا مسكم الضر في البحر ضل من تدعون إلا إياه. ضل من تدعون إلا إياه. ضل من تدعون إلا إياه. إلا إياه. إلا إياه. فلما نجاكم إلى البر أعرضتم. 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 وكان الإنسان كفورا. وكان الإنسان كفورا. أفأمنتم أن يخسف بكم جانب البر أو يرسل عليكم حاصبا. أفأمنتم أن يخسف بكم جانب البر أو يرسل عليكم حاصبا. أفأمنتم أن يخسف بكم جانب البر أو يرسل عليكم حاصبا. أفأمنتم أن يخسف بكم جانب البر أو يرسل عليكم حاصبا. ثم لا تجدوا لكم وكيلا. ثم لا تجدوا لكم وكيلا. أم أمنتم أن يعيدكم فيه تارة أخرى فيرسل عليكم قاصفا. أم أمنتم أن يعيدكم فيه تارة أخرى فيرسل عليكم قاصفا من الريح فيغرقكم فيغرقكم بما كفرتم ثم لا تجدوا لكم علينا به تبيعا. فيغرقكم بما كفرتم
ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا يوم ندعو كل أناس بإمامهم فمن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا وأضل سبيلا फिर से वमन وإن كادوا ليفتنونك عن الذي أوحينا إليك لتفتري علينا غيره لتفتري علينا غيره وإذا لاتخذوك خليلا ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا फिर से लक़द تركن إليهم شيئا قليلا देखिए तरकनु इलैहिम ई हमजा के नीचे क्या है ज़ेर और नून की पेश को लंबा नहीं खींचना तरकनु नहीं करना फिर से वलौला
إذا لأذقناك ضعف الحياة وضعف الممات إذا لأذقناك ضعف الحياة وضعف الممات ثم لا تجد لك علينا نصيرا وإن كادوا ليستفزونك من الأرض ليخرجوك منها وإن كادوا ليستفزونك من الأرض ليخرجوك منها كادوا ليستفزونك ليخرجوك फिर से पढ़े وإن وإن كادوا ليستفزونك من الأرض ليخرجوك منها وإذا لا يلبثون خلافك إلا قليلا وإذا لا يلبثون خلافك إلا قليلا سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا من رسلنا ولا تجد لسنتنا تحويلا ولا تجد لسنتنا تحويلا سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك